يجي عندك واحد الانسان بالسيارة ديالو، سيارة ماركة معروفة كبيرة غزاله، كيوقف قدام المحل عندك التجاري، كيدخل عندي المحل، كيطلب مني انه حوايج الرجال باش يقيسهم. كيدخل كنعطيه اللبسه الاولى كيقيسها، كنعطيه اللبسه الثانية كيقيسها، كيخرج كيعاود يشوف، كيبغي يعطي، كيسولني على، ما كيسولش على الاثمنه، سولني على الحوايج باش يعطيهم cadeau pour la famille ديالو د النساء. جبت له، كنخدم معاه بحال اي زبون كيدخل لعندي، خدامين معاه من نيتنا. Alors من بعد الوقيته اللي انا بديت كنقيد له في les prix، سيدي me fixait le regard، باغي كيشوف ليا في عينيا. الوقيته اللي هو كيشوف ليا في عيني ما بقيتش فهمت اشنو وقع في هذيك اللحظه، ما عرفتش اش وقع. كان فمو كيتحرك، كان كيقرا وانا كنشوف فيه، d'accord، كنشوف فيه هكذا. وفي هذاك الوقيته اللي هو كيقرا وكيشوف فيا، في نفس الوقت كيهز الحويجات، كيهز داكشي من المحل، كيهز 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 كيهز، ما خرجش لا بقى حتى كمل داكشي في يدو، d'accord، وعاد خرج بمرة وهز معاه داكشي الفلوس من المجر، وهز معاه واحد la tablette فوق البيرو، وهز الحويجات، يعني بالخاطر. وانا كنشوف داكشي، ولكن باش نتحرك ما فهمتش اشنو وقع باش نتحرك. يعني انا براسي ما كنتش كنصدق هادشي، انا براسي كنت اللي كيعاود لي هادشي كنقول يعني ما يمكنش واحد الانسان غتشوفو كيتحرك قدامك. ها انا دابا كنعاود لك اشنو وقع، ولكن في هذيك اللحظة يستحيل، ماشي غنقول لك ما عرفتش كيف نوصفها لك، واش كنت واعيه، واش ما واعياش، واش عارفه شنو واقع، ما عارفاش شنو واقع. المهم اللي عقلت عليه هو تهزوا لي الفلوس، هزوا لي الحوايج، والسيد démarra طوموبيلتو، و les caméras كاينين في المحل، هو ما كانش عارفهم واش كاينين. وزاد بديت كنغوت، انا بديت كنضرب في وجهي. ما عاد فقت مني هو خرج، il a quitté le magasin، عاد انا فقت، عاد وعيت، عاد عيطت لل concierge، عيطت للسيد اللي خدام معايا، بديت كنقول لهم تسرقت تسرقت تسرقت. في البلاصة جبدنا les caméras، déclarيت. Au bout de 2 jours كان رمضان، جابوا السيد وتصاب سرق ثلاثة ديال الخياطات في نفس la semaine اللي انا تسرقت فيها، وجابوه والحمد لله تعاقب. ولكن اللقطة اللي انا ما فاهمهاش هي كيفاش انها تداربك وانت كتشوف، يعني بدون حتى شي حاجه، tu es sous l'effet ديال حتى شي تهديد، ما عندكش شي حاجة اللي هدداتك ولا خلاتك. انا كنجبد وكنعطيه، كيفاش الله اعلم، كنشوف فيه وكنعطيه داكشي اللي بغا كنعطيه ليه. صافي تسالى بان ليه راسو تقل بالحوايج وخدا الفلوس وحل المجر وخدا la tablette وزاد في حالو. الظاهرة هذه ديال السماوي انا كنقول لك الله ياخذ فيهم الحق، يعني هذوك الناس كيفاش كيتجرؤوا. Mais كنقول انا الحمد لله اللي عندي les caméras، الحمد لله اللي داكشي ما خداش وقت كثير. Mais la question هي كيفاش واحد الانسان كتكون عنده واحد القدرة انه يتحكم لك في دماغك، يعني كيفاش يتحكم فيك انك ما دير حتى شي حاجه، بحال كيدير لك un blocage. Pas du tout، parce que ماشي شي واحد اللي غتشكي فيه، يعني الانسان لابس تبارك الله، مزيان مريح مقاد، و c'était la fin de journée، الاخر النهار ديال رمضان مع ديك 5 العشيه. كيقولوا الخياطات راه خدامين في هذيك la période ديال رمضان، وهذا قال غادي يجي، ولكن الحمد لله ربي كبير، دازت الحمد لله. دابا ما تعاودش، حيت من غير les caméras خديت احتياطات ديالي، وليت كان اكثر حيت دازت بيا، وليت كنحترس اكثر، ما غاديش نبقى نخلي راسي بوحدي في المحل، حيت الغلط اللي درت داك النهار وانني بقيت انا وياه وصيفط السيد برا المحل. ولاو معايا دابا الناس كثر في l'atelier، ولاو معايا في المحل ديالي، ما بقيتش كنكون بوحدي. وفي نفس الوقت وليت كنحصن نفسي بالقران باش حتى الا جاو بحال هاد الناس هادو ما غادي تقبط فيا حتى شي حاجة منه. باش تداوي نفسك راك مع الوقت راك كتعلم، يعني كدير بحوث، سولت ناس متخصصين في هذا الشيء، ناس ديال الدين وديال العلم وديال الفقه، وبغيت نعرف هذا الشيء منين جا، غير par curiosité. قال لك هو كيكون بحال du magnétisme، c'est بحال قلتي une science اللي واحد الانسان كيقرا عليها بزاف حتى كيولي كيدير لك التجميد، كيخدرك بطريقته هو، كينعسك بطريقته، ولكن كتولي manipulé بحال دوك les marionnettes اللي كتدير لهم الخيوط كتلعب بهم بيديك، كتولي بحال هكذاك. قال لك الدواء ديالهم هو انك دير التحصين ديالك ديال القران باش مني تكون شي حاجة بحال هكا ما كدي منك حتى شي حاجه، والحمد لله.